السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، كيف حالكم؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان، تكونوا لاباس. دونك اليوم ان شاء الله غنبداو لا كوريكسيون ديال الكونترول الثالث، وهذا النموذج الاول ديال الكونترول الثالث دوزيام اني كوليج فيزيك من طبيعة الحال. دونك عندنا الكونترول، غادي نخلي لكم في صندوق الوصف، خدموا الكونترول عاد جيو تشوفوا لا كوريكسيون باش تستافدوا اكثر. اذا كما شفتوا في التعليقات ديال مجموعة ديال الفيديوهات، وانا غادي نعطي بعض التعليقات اللي جات على بعض الفيديوهات ديال التلاميذ انهم حصلوا على نقاط ممتازة 20/20. كذلك يعني مجموعة من التعليقات ان الكونترول في الغالب بعض الاساتذه كيحطوه هو نفسه. انا كنحاول نجيب لكم ديك لي كونترول اللي كيحطوا الاساتذه هما نفسهم، لهذا حاولوا تخدموا لي كونترول كاع اللي كنحط لكم، وديما تبعوا الجديد ديال لاشين باش تحصلوا على نقاط ممتازه ان شاء الله. كما شفتوا نقاط ممتازه 20/20. هذه فقط بعض التعليقات، اما التعليقات فهي كثيره جدا. الى رجعتوا للفيديو غتشوفوا التعليقات ديال التلاميذ على لي فيديو. دونك نكملوا الكونترول ديالنا. غنبداو ليكزارسيس الاول 8 النقاط. كما كتشوفوا لا كيسيون الاول ديالو compléter les phrases suivantes en utilisant les mots suivants. دونك يعني غنستعملوا هاد الكلمات هادو باش نملؤوا الفراغات. دونك بالنسبه للكلمات اول حاجه خصنا نفهمهم. عندنا لا ماس هي الكتله، ترانسفورماسيون هو التحول، ايغال تساوي، اتوم هي الذره، موليكول يعني جزيئه، برودوي يعني النواتج اللي كينتجوا، نومبر هو العدد. دونك lors d'une transformation chimique خلال واحد التحول كيميائي il y a conservation des. فوالا دونك هذا راه هو داك القانون الاول، لان شفنا لي لوا دو لا رياكسيون شيمي هما جوج، لا لوا دو لا كونسيرفاسيون دو لا ماس و لا لوا دو لا كونسيرفاسيون دي اتوم. دونك هنا lors d'une transformation chimique il y a conservation des. Cela veut dire que l'on retrouve dans les mêmes atomes, même nature et même شي حاجه comme dans les réactifs. يعني هذا كيهضر على لا لوا الثاني سي كلير. يعني lors d'une transformation chimique il y a conservation d'atomes. ها هي d'atomes d'atomes يعني كتنحافظ الذرات اللي كيكونوا في لي رياكتيف هما اللي تيكونوا في لي برودوي. cela veut dire que l'on trouve dans les produits. يعني هذا ان نفس الذرات اللي كيكونوا في لي رياكتيف غادي نلقاهم في لي برودوي. هاد الكلمه هنا كتبناها هنا لي ميم اتوم. ميم هاد لي زاتوم اللي تيكونوا في لي رياكتيف و تيكونوا في لي برودوي كيكون عندهم ميم ناتور نفس الطبيعه، و تيكون عندهم ميم نومبر جيد تيكون عندهم نفس العدد. داكور. ensuite la phrase الثانيه lors d'une les atomes présents dans les réactifs s'assemblent pour former de nouvelles les produits. Donc هذا في واحد التحول dans une transformation، يعني في واحد التحول dans une transformation. هاد الكلمة هادي شنو كيوقع في واحد لا ترانسفورماسيون؟ لي زاتوم بريزون يعني الذرات الحاضرة في التحول هذا dans les réactifs s'assemble يعني كتعاود دير واحد التركيبة، كتعاود تغير التركيبة ديالها pour former des ou bien de nouvelles molécules. فوالا هي موليكول يعني دوك لي زاتوم اللي تيكون عندنا في لي رياكتيف. مثلا نعطيو اكزومبل باش تفهموا. الا خدينا لا كومبيسيون ديال الكربون، شنو اللي عندنا لاطوم ديال الكربون كتفاعل مع لو ديوكسيجين، وشنو كيعطيونا سي او 2. دونك كانت عندي هنا اتوم وكانت عندي موليكول، ولكن في النهايه نجت لينا واحد لا موليكول وحده وموليكول جديده. دونك راه نفس لي زاتوم اللي عندنا الكربون ها هو كاين هنا، عندنا الاكسجين ها هو كاين هنا العدد الكربون واحد هنا واحد، هنا الاكسجين جوج هنا جوج. ولكن شنو اللي وقع؟ لي زاتوم بقاو هما لكن لي موليكول تغيروا. هذا هو المعنى ديال هاد لا فراز هادي. Comme il y a conservation d'atomes ou bien des atomes lors d'une transformation chimique, il y a aussi conservation d'eux. احنا من خلال هاد لي دو فراز قلنا ان لي زاتوم سو كونسيرف، يعني لي زاتوم اللي تيكونوا في الرياكتيف تيكونوا في لي برودوي،
واش غير لي زاتوم اللي كينحافظوا ما كيتغيروش؟ تري بيان. شنو اللي ما كيتغيرش؟ il y a conservation de la masse. تا لا ماس ما كتغيرش. il y a conservation de la masse. Très bien. La masse des produits ديما الكتله لا ماس ديال لي برودوي est exactement كتساوي exactement égal. donc exactement égal كتساوي اش كتساوي exactement la masse ديال لي رياكتيف. يعني مثلا الا كانت عندي هنا 10 غرام، مثلا هذا 5 غرام وهذا 12 غرام، اذا شحال غادي نلقى هنا؟ اذا نجمع 12 زائد 5 هي 17 غرام. دونك النتيجه تكون هي 17 غرام ديال CO2. هذا هو المعنى ان لا ماس ديال لي رياكتيف كتساوي لا ماس ديال لي برودوي. هادشي راه درت عليه واحد الريفيزيون ديال ريزومي، راه موجود في القناه، دخلوا استافدوا منه. تري بيان. لا كيسيون الثاني répondre pas vrai ou faux، يعني اجيب بصحيح او خطا. لا فيزيون هي الانصهار. C'est une réaction chimique. واش لا فيزيون est une réaction chimique؟ لا، c'est une transformation physique. دونك هادي سي فو، خطأ. لان الانصهار ما كيكونوش عندنا فيه رياكتيف وكيعطيونا برودوي، كيكونوا عين داك الماء. مثلا الا خدينا انصهار الماء كيكون في ليطا سوليد وتولي ليكيد، هذا هو فقط، ما كاينش واحد لي رياكتيف. واضح؟ Très bien. Toutes les réactions chimiques sont des combustions. جميع التفاعلات الكيميائية هي احتراقات. لا، خطأ. وهذا راه كتشرط ليه في الدرس. راه جميع لي كومبيسيون، بالعكس جميع لي كومبيسيون رياكسيون شيميك. يعني جميع لي كومبيسيون سو سون دي رياكسيون شيميك. جميع الاحتراقات هي تفاعلات كيميائية، لكن ليس جميع التفاعلات راها احتراقات. واضح؟ هذا هو المعنى. La masse des réactifs disparus est inférieure à la masse des produits formés. قال لك اسيدي في واحد لا رياكسيون شيميك ان هادي راه نشرحوا بها لي رياكتيف. هما اللي تيكونوا عندنا قبل السهم ياك كنسميو لي رياكتيف. لي رياكتيف كيعطيونا تيتفاعلوا اونتر او وكيعطيونا برودوي، كيعطيونا نواتج. دونك واش لا ماس ديال لي رياكتيف هنا شنو قال لنا؟ قال لنا لا ماس ديال رياكتيف ديسباري. هاد لي ماس ديال لي رياكتيف اللي كيختفيو كتكون صغار من لا ماس ديال لي برودوي. واش متفقين معاه؟ لا، ما متفقينش. دونك سي فو، خطا. علاش؟ لانهم تيكونوا ديما لا ماس ديال هادو، لا ماس ديال لي رياكتيف كتكون كتساوي لا ماس ديال لي برودوي. صافي، هذا هو لا لوا الاول، لا كونسيرفاسيون دو لا ماس. تري بيان. دوزو au cours d'une transformation chimique le nombre et la nature خلال واحد التفاعل كيميائي العدد والنوع ديال لي زاتوم سو كونسيرف، يعني كينحافظ. يعني العدد ديال لي زاتوم والطبيعه ديالهم او النوع ديالهم كيبقى هو. دونك هذه سي فغي. واضح؟ اذا هذه صحيحه. يعني لي زاتوم اللي تيكونوا في الرياكتيف كيكونوا في لي برودوي. وعقلوا على القانون راه مهم بزاف. داكور، تري بيان. زيد اسيدي. 3 classer les substances chimiques suivantes en naturel et synthétique. يعني رتبوا هاد الكلمات حسب المادة، واش طبيعية ولا صناعية. دابا هنا خطأنا، كاينة ناتور كاينة سينتيتيك. دونك نديرو سينتيتيك هي الثانية، نديرو سينتيتيك هادي. داكور. دونك هنا هاد الكلمات هادو خصنا اولا نعرفوهم نفهموهم عاد باش نقولوا واش طبيعيه ولا صناعيه. بعدا شنو هي الماده الطبيعيه؟ الماده الطبيعيه هي اللي خلقها الله تبارك وتعالى، الموجوده في الطبيعه. والماده الصناعيه سينتيتيكيه الصناعيه هي الماده اللي صنعها الانسان. واضح؟ في اللابوراتوار. دونك البلاستيك، واش البلاستيك كتنتجو شي كرمه ولا كيخرج من التربه؟ لا سيدي. دونك نديرو ارقام باش منعاودش نضيع الوقت. كتب هذا نسميو 1 وهذا نسميو 2 وهذا نسميو 3 وهذا نسميو 4 وهذا 5 وهذا 6 وهذا 7 وهذا 8. دونك البلاستيك هو 1. واش البلاستيك طبيعي؟ لا. اذا غيكون في سينتيتيك. واحد سينتيتيك. 2 لاغ الهواء كتنتجو شي آلة؟ لا، خلق الله تبارك وتعالى. دونك 2 في ناتوريل. فيغ الزجاج كتنتجو لينا شي شجرة ولا شي حاجة؟ لا. دونك زجاج سينتيتيك. لو سون الدم طبيعي، خلق الله تبارك وتعالى، وما كاينش شي آلة تقدر تنتج الدم رغم تطورات العالم. لاحظتوا اننا ديما كنسمعوا التبرع بالدم. لو انهم قدروا ينتجوا الدم كانوا ما يطلبوش منا نتبرعوا بالدم. واضح؟ دونك الدم طبيعي، ولحد الان رغم تطور العلم ما قدروش ينتجوا ولو
قطرة دم. سبحان الله. دونك الدم طبيعي، دونك 4 تكون هنا ياك. لو الماء طبيعي ياك. دونك غنديرو هنا لاسبيرين اللي كاينه ديال الراس، ملي كيضر شي واحد راسو كيشري لاسبيرين ياك كاينه. دونك هادي طبيعيه، صناعيه عفوا ماشي طبيعيه، لانها تنتج. ما كاينش شي كرمه كتنتج لينا لاسبيرين، كاين شي شجره كتنتج لاسبيرين، لا. دونك راه صناعي. لو بابي الورق راه جاي من الشجر، دونك راه طبيعي. لونكر يعني داك المداد ديال الستيلو هذا صناعي. هاك صافي مزيان سيدي. Très bien. La partie de l'exercice de partie A fait deux parties. شوف هذا خصنا نفهموه. Lors de la combustion de 30 grammes de butane. إذا حنا شنو عندنا؟ عندنا البيوتان. عندنا بيوتان. ديما نحاول نكتب في الوسخ هكا. عندنا البيوتان. شحال عندنا ديال البيوتان؟ عندنا 30 غرام. زيد dans une quantité suffisante de dioxygène. يعني شنو حرقنا البيوتان في واحد لا كونتيتي سيفيزون ديال لو ديوكسيجين. شحال هي هاد لا كونتيتي؟ قالك اسيدي هي 41 غرام. مزيان. دو كربون شنو؟ واخا سو برودوي لا بلاتي سو برودوي 41 لا استسمح. هاد 41 غرام اجي عيد جيد. هاد 41 غرام راه ديالهاش قالك dans une quantité suffisante de dioxygène. ما عطاناش هاد لا كونتيتي، ما عرفناش شحال لا ماس ديالها صافي. سو برودوي قالك نتج اسيدي. اذا خصنا ندير واحد السهم شنو نتج 41 غرام ديال ديوكسيد دو كربون، 41 غرام ديال سي او 2. زيد اذا شحال نتجت لنا ديال سي او 2؟ 41 غرام. زيد شنو نتج اخر؟ ونتجت 15 غرام ديال لا فابور دو، يعني ديال اش 2 او. شحال نتجت من غرام؟ 15 غرام. تري بيان سيدي. لاحظوا معايا هنا راه مابقاش خاصني نكتب السميه، كان خاصني ندير لا فورميل شيميك. علاش؟ لانني درت كلشي بلا فورميل شيميك، خاص كلشي يكون بلا فورميل شيميك او يكون افيك لو نو. دونك لا فورميل شيميك هي سي 4 اش 10. هذا هو البيوتان كتعرفوه. داكور. دونك حنا كتبنا لا رياكسيون بان لينا قدامنا، يسهل علينا بزاف د الحوايج من خلال الاجوبه. واخا لا كومبيسيون دو بيوتان، احتراق البيوتان. دابا حنا كنهضروا على احتراق البيوتان. دون سو كا est-elle complète ou incomplète؟ واش الاحتراق في هذه الحالة كامل ولا غير كامل؟ justifie votre réponse، يعني علل جوابك. الاحتراق ديال البيوتان في هذه الحالة باش يكون كامل بزاف د الحوايج كنعرفوا بها لا كومبيسيون واش كاملة ولا لا. إذا نتجو لينا على جوج لي برودوي، إذا لا كومبيسيون راه كومبليت. وكذلك شنو قال لي على لا كونتيتي ديال الديوكسيجين؟ قال لي avec une quantité suffisante de dioxygène. وبالتالي إلا كانت لا كونتيتي ديال الديوكسيجين سيفيزونت كافية، إذا راه لا كومبيسيون غتكون كومبليت. دونك غنكتب لا كومبيسيون اي كومبليت. لا كومبيسيون اي كومبليت، يعني الاحتراق راه كامل. علاش؟ كار هذا لا جوستيفيكاسيون، كار la quantité car la quantité de dioxygène كمية الأكسجين est suffisante كافية. صافي داكور. تري بيان. دونك هذه هي لا جوستيفيكاسيون. حتى هنا نقولو سالينا لا جوستيفيكاسيون. داكور. ensuite la question الثاني déterminer les réactifs les produits. دونك هذاك الشيء داك لا رياكسيون يسهل علينا بزاف د الحوايج اللي كتبنا. هاد لا فراز اللي كتبنا هنا سي كلار. دونك كيل سون لي رياكتيف؟ لي رياكتيف هما اللي تيكونوا قبل السهم. دونك لي رياكتيف هما بيوتان اي لو ديوكسيجين. شكون داكشي اللي كان عندنا قبل السهم؟ هو البيوتان اي لو ديوكسيجين. زيد ولي برودوي شكون هما سي او 2 ديوكسيد دو كربون، ديوكسيد دو كربون
اي شكون لا فابور دو اللي هو لو. الو شحال ساهل. تري بيان زيد. donner l'expression écrite de cette réaction. يعني حنا كتبنا l'expression ديال لا رياكسيون ياك، ولكن باش كتبناه حنا كتبناه بلي سامبول اي لي فورميل شيميك. هو ما طلعش لينا قال لك اعطيني ليكسبرسيون ايكريت، دونك ساهل غنكتب بيوتان مع متفاعل البيتان réagit avec quoi avec du oxygène. avec du oxygène شنو كينتج؟ كينتج ديوكسيد دو carbone ياك، dioxyde de carbone plus quoi plus l'eau. Très bien. زيد écrire l'équation bilan de cette réaction. دابا لما نكتب la réaction bilan يعني نكتب بلي فورميل شيميك البيطان. شنو هي لا فورميل شيميك ديالو؟ C4H10 كيما كتبناها قبيلات بلس لو ديوكسيجين O2. اش كيعطينا هذا؟ كيعطينا ديوكسيد دو كربون CO2 بلس لو اللي هو H2O. دونك هادشي كلشي كان عندنا في لي دوني ديال ليكزيرسيس ولا لا؟ هادشي كان عندنا تبارك الله عليكم. دابا قال لي كالكولي لا ماس ديال O2. ديك لا ماس اللي ما عطاناش قبيلات ها هو قال لي حسبها. واخا سيدي. دونك خصنا نرجعو لي دوني. مزيان. زيد. فوالا. دونك شحال عندنا ديال البيوتان 30 غرام. وشحال عندنا ديال لو ديوكسيد دو كربون 41. وشحال عندنا ديال الهيدروجين ديال لو 15. دونك الا بغينا هذا اش كنديرو؟ دونك سي تري فاسيل، كنجمع هادي زائد هادي. دونك 40 زائد 15 هي هاد لا سوم ديال هاد لا ماس ديال هادو بجوج. هادشي كنديرو في الوسط لا سوم ديالهم هي 56. دونك 56 نقصت منها 30. 56 moins 30 هي 16. دونك دونك 56 moins 30 est égal 16. est égal 16 ou bien 26. Donc est égal 26 ياك. est égal 26 grammes. Donc la masse de O2 اللي هي M ديال O2 est égal 26 غرام. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ما فهمتوش نعاودو، لان شنو عندنا لا ماس ديال البيتان هي لا ماس ديال البيتان اللي هو C4H10 هي شحال؟ لا ماس ديال هذا هي 30. وعندنا زائد لا ماس ديال O2 اللي كنقلبوا عليها ما عرفناهاش هي هادي، نسميوها لا ماس ديال O2. هادشي شنو خصو يكون كيساوي لا ماس ديال من؟ ديال البرودوي الاول اللي هو CO2. CO2 شحال عطانا لا ماس ديال CO2؟ 41 بلس لا ماس ديال H2O اللي عطاوها لينا هي 15. دونك عندنا 30 بلس لا ماس ديال O2 اللي كنقلبو عليها كتساوي 15. دونك 41 بلس 15 هي 56. دونك عندنا 30 بلس لا ماس ديال O2 كتساوي 56. دونك لا ماس ديال O2 كتساوي 56 moins 30. دونك اللي هي 26. داكشي اللي لقيناه في الاول. دونك هادي الا بغيتي دير لا جوستيفيكاسيون صافي. حتى هاد لا جوستيفيكاسيون درنا في الاول هكا صحيحه. هنا الا بغيت تزيد تمونطري، ولكن ما كنصحكمش ديروها البنات تخطئوا.
نديرو مباشره داكشي اللي كنا كنديرو، كنشوف لا ماس ديال لي رياكتيف كنجمعها ولا ماس ديال لي برودوي كنجمعها وكنقص منها داك لا ماس ديال داك الجسم اللي كنقلب عليه. صافي تري بيان. ندوزو لا بارتي الثانيه. عندنا دي زيكواسيون خصنا نيكيليبريهم. لا كيسيون الاول équilibrer les équations. Donc باش نيكيليبري لي زيكواسيون سي تري فاسيل. شحال عندي ديال الهيدروجين؟ هنا جوج. شحال عندي هنا واحد. دونك غادي نضرب هنا بجوج باش يوليو عندي هنا جوج وهنا جوج. ها هو ايكيليبري. الكلور شحال عندي هنا جوج وهنا ملي ضربت بجوج هاد الجوج غتضربات حتى في الكلور. اذا ها هو الكلور حتى هو ولا جوج. هنا ندوزو لهذا بعدا اف او بلس او 2 كيعطينا اف او 3 او 4. دونك شحال عندي ديال لو فيغ ديال الاكسجين؟ هنا اكسجين عندي هنا جوج. شحال عندي هنا؟ 4. والحديد شحال عندي هنا؟ واحد. وشحال عندي هنا؟ 3. دونك ضربت هنا 3 باش نيكيليبري الحديد. دونك حديد ولا 3 وهنا ولا 3. صافي. دابا بغيت نيكيليبري الهيدروجين. شحال عندي الهيدروجين؟ هنا جوج وهنا عندي 4. دونك غادي نضرب هنا في جوج. دونك جوج جوج هي 4، 3 في 1 هي 3. دونك ليكواسيون دابا ايكيليبري. صافي تري بيان. دونك راه لا ميثود ديال ليكيليبراسيون شرحتها لكم في طابلو، عفوا في فيديو خاص، رجعوا ليه راه كاينه في لاشين، استافدوا منه باش تعرفوا شنو درنا، لاننا ما يمكنش دابا نضيعوا الوقت في الشرح وياخذنا الفيديو وقت طويل. تري بيان. راك انسويت سي اش 4 بلس او 2 كيعطينا دونك هذا الميثان. دونك شحال عندنا ديال الكربون؟ هنا واحد واحد مزيان ايكيليبري. الهيدروجين شحال عندنا؟ هنا 4 وهنا جوج. دونك غنضربو هنا في جوج باش يوليو عندنا 4. دونك 4 في جوج هي 4. دابا هو ايكيليبري. الاكسجين شحال عندنا؟ هنا جوج وهنا جوج. جوج في واحد جوج. اذا عندنا هنا جوج في واحد هي جوج زائد جوج هي 4. دونك غنضربو هنا في جوج باش يوليو عندنا 4 في لي رياكتيف. دونك ليكواسيون دابا ايكيليبري. هنا عندنا ان اللي هو الصوديوم وعندنا الكلور. شحال عندنا هنا ديال الكلور؟ عندنا واحد. اذا غنضربو هنا في جوج باش يولي الكلور جوج. اذا الكلور هنا جوج وهنا جوج في واحد هي جوج. اذا ايكيليبري. دابا الكلور بقى لنا الصوديوم. هنا عندنا جوج. هاد الجوج مزدنا ضربات حتى هنا. اذا غنضيفوها هنا. دونك جوج فوا ان ا. اذا دابا لي زيكواسيون سون ايكيليبري. ها انت خديتي دو بوين ديالك مزيان. ensuite observez le schéma ci-dessous. عندنا هاد الشيما سيدي اي répondez aux questions. احنا خصنا نلاحظوا هاد الشيما هادي ونجاوبوا على الاسئله. شنو فيها هاد الشيما؟ لاحظوا عندنا هنا الفوق لو اوكسيجيني، وعندنا هنا بيرمونغانات دو بوتاسيوم، وعندنا هنا واحد الغاز اللي كينتج لينا ملي كيوقع هاد لا رياكسيون. دونك هاد البيرمونغانات دو بوتاسيوم كيتفاعل مع هاد القطرات ديال لو اوكسيجيني وكينتج لينا واحد الغاز كيطلع هنا. شكون داك الغاز اللي كينتج؟ هو O2. هادي هي لا سينتيز ديال O2. دونك هاد O2 كيمشي هنا كيمشي هنا كيمشي هنا، وهذا تيكون عامر بالماء باش حنا نحصلو فيه على O2. اذا O2 هو اللي كيطلع هنا. صافي تري بيان. كيل غاز اي ريكو دون لو تيوب ا اسي. شنو هو الغاز اللي حصلنا عليه هنا؟ اذا هو O2 لو ديوكسيجين. لو dioxygène. Ce gaz a-t-il été obtenu directement de l'air ou suite à une réaction chimique? هذا الغاز هذا واش حصلنا عليه من العامل الهواء؟ نيشان راه باينه درنا une réaction chimique. donc suite à une réaction chimique يعني درنا خلا واحد لا رياكسيون شيميك ديال اش؟ ديال لو مع البيرمونغانات دو بوتاسيوم اللي عندنا لتحت. Ce gaz est-il naturel ou synthétique؟ باين هاد الغاز هذا سينتيتيك لأن درنا رياكسيون شيميك ولا لا؟ فوالا سينتيتيك. تبارك الله عليكم. Très bien. Quel test utilise-t-on pour identifier ce gaz؟ شنو هو التيست اللي نكشفوا به على هذا الغاز؟ إذا هذا نخليكم تجاوبوا عليه في لي كومونتير. غادي نصحوا عليكم ان شاء الله تبارك وتعالى. ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد وكلشي يحصل على نقاط ممتازه ان شاء الله تبارك وتعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.